يا دلعون الدنيا دوارة، حارتنا صارت حارة محتارة. على دلعون الدنيا دوارة، حارتنا صارت حارة محتارة. وإن بدك تعرف أخبار الحارة اسأل عليها يلي بيحبونا. عالهوارة الهوارة حارتنا صارت محتارة، ناس بتهدم التراث وناس بتبني حضارة، ناس بتهدم التراث وناس بتبني حضارة. يا مختار المخاتير خدني على هالحارة حتى أعرف شو بيصير بهالحارة المحتارة. يا مختار المخاتير خدني على هالحارة حتى أعرف شو بيصير بهالحارة المحتارة، حتى أعرف شو بيصير يا مختار المخاتير. يا جماعة كتلة خلينا نطلع يا عمي، عمي بعطا يا جماعة خلينا نطلع. بس يا جماعة الخير صلوا على النبي. حسب الاتفاق اللي اتفقناه بنمشي. طيب. اللي بيطلع اسمه بيطلع في السيارة. ايوه. ابو العبد النسناس جنب الشوفير. نجم نجم في الطابور من ورا. يلا مشوا. اسكت الله اسكت الله. روح يا زلمة روح. ابو لطفي جنب الشباك. وين؟ جنب الشباك. يا ناس معكول. روح روح. عم ابو عطا، هسه قريت اسمك في القائمة، بدهم يطلعوك في الطبون من ورا. ابو الفوز. ها؟ شو بتقول؟ والله ماني راكب. ها؟ عم ابو عطا، ابو عطا، عم ابو عطا، ابو عطا، ابو عطا، مالك يا زلمة؟ شو ماله؟ شو في؟ شو في؟ شو في؟ طريها يا زلمة. وحياة راس ذكري الكبير ما حدا بيطلع على المدينة الا على جثتي. ها؟ ها؟ منيح هيك يا ابو عطا؟ مبسوط يا ابو عطا؟ طب احنا ركبناك في نص الكابينه. ولي يا ابو عطا. قربت قربت ابو عطا. الكابينة خدنا على المدينة يا شوفير الكابينة. حيوهم حيوهم، ديروا بالكم على سلام هيك عن الطبان. خدنا على المدينة يا شوفير الكابينة، خدنا على المدينة، خدنا على المدينة، خدنا على المدينة يا شوفير الكابينة، خدنا على المدينة. ما شاء الله ما شاء الله. عم ابو لطفي، خال فيش جحاش هنا. خزيتنا الله ياخذك. تحبوش احكي؟ لا لا تحكيش هنا. ولا حس. يقصف عمرك. عم ابو عطا اشتري لي هاب. امشي. يا سلام. يا سلام. عم ابو عطا ترشيت. ولك امبارح، امبارح ذبحت لك الحولة، امبارح ذبحت لك الحولة. شيء بجنن، تروح لبرك يا عم. هسه يا جماعة وين بدنا نروح؟ بدنا نتحلى على المجمع الشرقي انا بقول. لا والله يا ابو لطفي لسه ما وصلنا، بدنا نروح على السوق، على المجمع، نتسوق، نتفرج على السوق، بدنا نروح ناكل كنافه عم بعض، كنافه يا ابو الفوز. عملي هريسه، بدي هريسه. يا ابن الحلال توكل حلو قبل ما تفطر، احنا جعانين. ما بهمش يا زلمة. لا بنروح نفطر. وين سلامه؟ وين سلامه؟ وين سلامه؟ بدي هريسه. سلامه وين؟ وين سلامه؟ والله حركة بدنا نضل نحن، ها؟ كسر عمره يا حبيبي، يا حبيبي. تعال سلامه، بعرف شو راح سلامه. شوف لي اياه. انا انا بعيش، بعيش حسن صغيرة اعمالها كبيرة، اعطيني معيش خليني اعيش. سلامة، تعال يا عمي، تعال تعال، هون الشحات. الله يسامحك، الله يسامحك. خلص تعال مصريات. الله يسامحك. انا هون. لا لا ابو عطا، تعالوا تعالوا. شو بتسوي يا سلامة؟ شو بتسوي يا سلامة؟ شو بتسوي؟ تقطع خبرك، الله يخزيك. سوت وجهك، سوت وجهك. ابو لطفي. صلوا على النبي. انا بقول تعبنا من المشي، خلينا نروح نوتشي لنا واحد كرس تمرين. مظبوط. شو رايك يا ابو عطا؟ امني امني، وبعد التمرين امني اجل شنافي. تمام، شنافي بخبز. وشنافي بخبز يا ابو العبد. يا ابو عطا تنساناش في الزلابيه. ولا احسن زلابيات يا ابو عم ابو عطا. انتوا ابو الفوز من الصبح بقول اطعموني هريسه ومش راضيين علي. هريسه يا ابو ولا حلاوة بطحينيه. وحلاوة يا عم ابو عطا، عم ابو عطا، بدي ناخذ شنافي لفاطمة. المهم خلصونا الوقت تاخر يا جماعة. والله صحيح يا ابو طارق. يلا يلا يا جماعة، يلا تعالوا تعال. السلام عليكم. عليكم السلام. عم ابو الفوز. شهين مدحت، ولك مدحت، سامحنا يا عم. مدحت شو هو؟ المداد. فرك فرك يا ابو الفوز، يلا الله يبارك فيك. واحد واحد يا شباب، انا بطعمكم، استنى. اللهم صل على سيدنا محمد. يا حلاوة يا ابو عطا، الله يبارك لك يا عم. شو هذا يا ابو عطا؟ ابو لطفي، تفضل. كبات طمريه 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 طمريه. اخرى واحد يا عم، اعطيني اخرى واحد. روح بتشفيك واحد. اعطيني ابو الفوز. طيب طيب، هسه بطعمكم جميعا. خذ يا ابو العبد، في العافية في العافية، حساب اخوكم ابو العبد. انا ما خذ يا ابو طالب. فاطمة بتحبه. طب خذ لها واحد. بدها. تسلم ايديك يا عمي. تسلم تسلم. الله يعطيك العافية على هالتمريه. السلام عليكم. عليك يا عمي. مع السلامة. السلام عليكم. عليكم السلام. ان شاء الله. تحت ناطي يا عمي. سلم ايديك يا عمي، سلم ايديك يا حبيبي. تحت ناطي. يا ابو عطا، ولا شو؟ والله بالفوز ابو عطا، يلا السلام عليكم. وعليكم السلام. انا عبي لي صحن كبير. حط عبي لي خبز يا ابو لطفي. بديش خبز، بدي صحن كبير. حطوا صحن كبير لابو لطفي. يسلموا ايديك، يسلموا ايديك. صحة صحة. الله يسلم على الديات يا رب. هاي الاكلة ولا بلاش. بصحون يا ابو لطفي. انا بدي صحن كبير. ها يا مدحت على الحساب، بدك هريسه؟ يا زلمة بتطعمنا هريسه بعدين لما نطلع منها. الله يجعلك مهزوكو يا بيي. بدي هريسه. سلامي. عشان هيك نحن هيك. زاكي هاي. لا مو زاكي. ابو عطا، كيفك شنافات؟ مش شايف وقفت حبة عينه؟ تحت النفس. يلا والله ابو الفوز. نعم. فاطمة بتجنن فستان. طبعا طبعا نشتري لك واحد مرتب إلها. نعم هيك شيء. فاطمة فاطمة بتجنن. حبيبتي. تفضل تفضل. مين هذا؟ صاحب المحل يا سيدي. اهلا وسهلا، تفضل. شكله حبنا. فستان لفاطمة. اهلا وسهلا، تفضل. يا سلام. Thank you. فاطمة. مبسوط يا سلامة؟ بتحبني هسه؟ بحبك يا سلامة، راح تحبك. قلت لك يا ابو عطا مليون مرة، هذا سلام يهبل بيجيش معانا. خسارة في البلد، خسارة في المدينة، وبنت كانت تشان. شو هذا؟ شيل الحق على ابو الفوز. علي يا هو اللي اصر انه لازم يجي سلامة معانا. هاي سلام، هاي سلامة. السلام عليكم. الله يفك اسر الجميع. الله يفك اسرهم يا عمي. الله يفرج عن جميع الاسرى ان شاء الله يا رب، الله يفرج عنهم الجميع ان شاء الله. سلام يكون الله يفك اسرهم عمي ويفرج عنهم. يا مدحت. شو جاي يا ابو العبد؟ شو جاي؟ لا حول ولا قوة الا بالله. مساكم الله بالخير يا جماعة. الله يسلمك بالخير. باسمي وباسم حارة المخاتير نتمنى ان شاء الله انه اخواننا اللي في السجون ان شاء الله الله يفرج عنهم الجميع. الله يفك اسرهم كلهم ان شاء الله. والله قضيتهم اهم من قضية القدس يا جماعة. لازم نضلنا ايد واحدة عشان يطلعوا اخواننا اللي قاعدين رابطين في السجون. ان شاء الله ان شاء الله يا رب يا رب يفك اسرهم الجميع ان شاء الله. عم ابو عطا بنتين. طيب طيب ما تشوف، بدي اشوفها. وين تشوفها؟ خليني خليني يا سلام. عندك ولا سلامة. الله لا يعطيك اياها. سلامة ولا سلامة. جنيت ولك، الله لا يعطيك العافية. ولك خزيتك قدام الناس، خزيتك خزيتك.